بونجور لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نبداو باول بوين ديال لاناليز فينانسيير، هي البيلان فينانسيير. نعرفوا شنو هو البيلان فينانسيير، غادي نعرفوا شنو هما لي شونجمون اللي كنديروا باش نردوا بيلان عادي بيلان فينانسيير. غادي نعرفوا شنو هو لو بيلان كوندونسي اللي من خلاله اللي كنلقاوه من خلال البيلان فينانسيير، ونعرفوا لي كومونتير اللي نيسيسير واللي داير عليهم هذا الفيلم كامل. اول حاجه نعرفوا شنو هو البيلان فينانسيير. البيلان فينانسيير c'est un document permettant de connaître ce qui est possédé par une entreprise et ce qu'elle doit. يعني بمعنى اخر هذا البيلان فينانسيير راه بحال البيلان العادي، حتى هو كنعرفوا فيه لاكتيف والباسيف. يعني شنو عند هذيك لونتربريز وشنو خاصها، زعما دوك لي بري ودوك لي ديت لونغ تيرم وديت موين تيرم. Il reprend les informations fournies par le bilan comptable. ها هما هنا شنو قال لك il reprend les informations fournies par le bilan comptable، كيعاود لينا هادوك les informations اللي كاينين اصلا ديجا في البيلان ديالنا، غير حنا كنشدوهم وكندير ليهم دي بتيت شانجمون، كنشوفوا عاد فين نحطوهم de manière à déterminer la solvabilité de la société sur le court terme. حنا علاش نايضه لينا هاد الهيلاله كامله وعلاش نديروا هاد البيلان فينانسيير؟ شنو هي الغايه ديالنا؟ هي اننا نعرفوا هذيك لونتربريز واش إلي سولفابل او با، واش عند شنو هي لا سولفابيليتي. شنو كتعني ليا بعدا لا سولفابيليتي؟ فهموا بعدا شنو هي لا سولفابيليتي. لا سولفابيليتي هي لورسكو لونتربريز ملي غتوقع عليها واحد الفايت، ملي غادي تخسر ليا هذيك لونتربريز ديالي، واش جو سوي كابابل انني نغومبورسي دوك لي ديت، صافي دير انني كابابل انني نرجع الناس دوك الكريدي ديالهم اللي مسلفيني، دوك لي ديت سوا ا لونغ تيرم سوا ا موين سوا لونغ تيرم سوا ا كور تيرم. واش جو سوي كابابل انني نرد ليهم فلوسهم، واش انا عندي الفلوس، يعني ملي غادي نبيع داك لاكتيف ديالي واش عندي الفلوس باش نرد الناس فلوسها او لا. هذه هي لا سولفابيليتي، واش لونتربريز كابابل ا رومبورسي لي ديت ديالها. وبحال هكا نكونوا درنا واحد لا ديفينيسيون ديال البيلان فينانسيير. نعاودو شنو هو البيلان فينانسيير؟ هو واحد لو دوكيومون اللي كنديروه من خلال البيلان العادي ديالنا اللي تيكون فيه لاكتيف والباسيف بكاع لي زيليمون ديالو، سواء اكتيف ايموبيليزي، اكتيف active à court terme, trésorerie active, etc. ou l'objectif ديالنا من البيلان فينانسيير اننا نعرفوا هذيك لا سوسيتي واش إلي سولفابل او لا. وهادشي اللي غادي نحتاجو في الكومونتير، هادشي اللي غنقولوا اصلا في الكومونتير. ملي غادي نديروا البيلان فينانسيير ونحسبوا لي كالكول ديالنا، غادي نشوفوا غادي نديروا واحد نخرجوا بواحد الكونكلوزيون اللي هي واش هذيك لونتربريز كابابل انها تغومبورسي لي ديت او لا. غادي تقولوا لي شنو هما هاد لي شونجمون اللي غادي نديرو باش نلقاو البيلان فينانسيير. انا نعطيهم لكم دابا. هذا اللي قدامكم هذا كور ديال الناس اللي تيقراو في السويسي. زعما ماشي كنقول الناس اللي كيقراو في السويسي يعني راه لي زوطخ ما يشوفوهش ولا ما عندهمش. راه اناليز فينانسيير، راه كاينه اناليز فينانسيير وحده على كاع زعما لي فاكولتي، ما كاينش اختلاف بزاف ما بين لي بروف. مي هذا ديال خاصه هذا بعدا كور ديال لافاك سويسي، حيت ديجا انا كنت كنقرا في السويسي وعندي كور ديال لاناليز فينانسيير اللي كيكون كور كومان اللي كيكون في سيرفيس فوتوكوبي ديال لاناليز فينانسيير. وهنا غادي تلقاو فيه لي ريتريتمون دو بيلان. لي ريتريتمون دو بيلان كتبين لكم هنا ريفالوريزاسيون دي زيليمون داكتيف، وكيعطيكم هاد لو ريتريتمون على شكل دي فراز. Les immobilisations en non-valeur du point de vue financier et correspondant à un actif fictif sans valeur, leur montant doit être supprimé de l'actif et donc des capitaux propres. باش نوضح لكم بلي انت في ليكزام راه تيكون عندك انك تحسب هاد الجمل هادي، كتكون عندك انك ترانسفورميهم الكالكول الحساب. يعني نتايا كيكون مطلوب منك انك دير بحال هكا، دير هاد الطابلو هذا هو اصلا بيلان فينانسيير كيكون فيه اكتيف ايموبيليزي، ستوك، كريانس،
trésor actif, capitaux propres, dette longue moyen terme, dette long terme, passif circulant ou trésorerie passive. هادو هما اصلا المكونات ديال البيلان عادي، غير كتشدهم كتعاودوا تحطوهم في طابلو بهذا الشكل هذا. هنا اكتيف ايموبيليزي، هنا ستوك، كريانس، تريزور اكتيف، كابيتال بروب، هنا ديت لونغ تيرم، هنا باسيف ساكيلون، هنا تريزوري باسيف. هنا كتحطوا لي زيليمون ديالكم ديال البيلان. مثلا ناخذوا اول اكزامبل. اول شانجمون تيكون عندنا هو ديال لاكتيف فيكتيف. كنديروا ليه لاكتيف فيكتيف كما وريتكم عاد دابا. شنو كتب لكم هنايا؟ لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هي نيت لاكتيف فيكتيف. شنو كنعني ايموبيليزاسيون اون نون فالور؟ ما عندهاش قيمه، ما كنعاودش نبيعها. بحالاش؟ بحال هادوك لي فري فيكتيف انا كتبهم لكم هنايا. فري بريليمينير، شارج ا ريبارتير، لي بريم، راه تمشيو اصلا البيلان كونطابل ديالكم وغادي تحلوا لداك بلان كونطابل وغتمشيو لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور وتحاولوا تقراوهم وتعرفوا شكون هما هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. قال لك هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور دو بوين دو في فينانسيير، يعني في لو كوتي ديال كنهضر على شي حاجه فينانسيير باتريمونيال، على البيلان فينانسيير. il correspond à un actif fictif, واحد l'actif اللي هو non valeur, sans valeur. Leur montant doit être supprimé de l'actif et donc des capitaux propres. انا ملي كنقول واحد l'immobilisation sans valeur ما عندهاش قيمه، واش خاصها تبقى لي في البيلان؟ لا، خاصني نحيدها. donc je dois supprimer من l'actif و من الكابيتو بروبر. اصلا هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور راه كاينين في لاكتيف ايموبيليزي. غتمشيو بلان كونطابل ديالكم غتلقاو لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور في لاكتيف ايموبيليزي. دونك هما طونكو سون فالور انا خاصني نحيدهم من لاكتيف ونحيدهم حتى من لي كابيتو بروبر. هادشي اللي تيقول ليا البيلان فينانسيير. هادو هما لي كونديسيون ديال البيلان فينانسيير، اعتبرهم دي كونديسيون. انك باش دير واحد البيلان فينانسيير تيكون عندك واحد لي كونديسيون خاصك تحترمهم وتطبقهم باش دير داك البيلان. اول كونديسيون عندي هي ديال انني الا لقيت عندي لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كنعرف راسي خاصني نحيدهم من لاكتيف ونحيدهم من الكابيتال بروبر. هادشي اللي تيقول لينا في البوليكو. دونك انت خاصك تعرف راسك انك ملي تجي الطابلو ديالك الحساب اللي تحطو بحال هكا اللي هو هذا البيلان فينانسيير كتشد لا فالور ديال داك ليموبيليزاسيون اون نون فالور اللي سوا هي الفري بريليمينير سوا شارج ريبارتي سوا بريم، كتنقصها من هنايا من لاكتيف ايموبيليزي كتنقصها من كابيتال بروبر. هادشي اللي قالت لينا اول كونديسيون عندي في البوليكو. انا ما غاديش نبقى نهضر بهادو حيتاش هادو زعما كما قلت لكم هنا في البوليكو كيحطوه لكم على شكل دي فراز. وفي ليكزام راه ما تكتبوهمش بحال هكا، راه ماشي تقول ليه باش يقول لك صايب ليا واحد البيلان فينانسيير، راه ماشي غادي تجي تقول ليه راه هاد لاكتيف ايموبيليزي راه خاصنا نحيدوه من هنا ونحيدوه من هنا. لا، راه كتحسب. راه انت تحط ديك الساعات بحال هكا طابلو كما قلت لكم، انت كتحط هنا وكتحسب. يعني انايا الخص عليكم الهضره وبلا ما نبقاو نرجعوا للبوليكوب ونقراو دوك لي شونجمون. نيشان حطيت لكم لي شونجمون في هاد لو بيلان هذا اللي عندكم هنايا، وبلا ما نبقاو نقولوا راه كنسوبريميوه من هنا وكنزيدوه من هنا. ديريكتومون حطيت لكم ريزومي على البيلان فينانسيير وكاع لي زيليمون اللي تيعطيوكم نهار ليكزام واللي غادي نلقاوهم تيتعاودوا في لي زيكزامان. حطيتو لكم قدامكم ستفتهم لكم وغادي نشوفوا دابا ديك الساعات كل شونجمون كيفاش يكون كل وحده وشونجمون ديالها. هنا كما قلت لكم لاكتيف فيكتيف كنقصوا من لاكتيف ايموبيليزي ومن الكابيتال بروبر. نمشيو دابا لامبو لاتا سور سوبفونسيون دانفستيسمون. الا كانت عندكم في ليكزام واحد لامبو سور سوبفونسيون دانفستيسمون، شنو غادي ندير ليه؟ شنو هو كيقول ليا البيلان فينانسيير خاصك ديري ليه؟ كيقول لي خاصك هذيك لا فالور ديالو تضربيها في 30% وتنقصيها من الكابيتال بروبر وتشدي لا فالور ديالو واللي ضربتيها نيت في 30% وتزيديها في الباسيف سيركيلون. نتوما ماشي تحاولوا تحفظوا هادشي باتمون، مي حاولوا تفهموه وتحفظوه اون ميم طون.
تفهموه اكثر ما تحفظوه، حيت الا فهمتوه غادي تبقاو تخدموا باللوجيك، تخدموا باللوجيك وغادي تحطوه، ماشي بحال الا بقيتو غير كتحفظوا فيه غير هكاك. غتقولي لي علاش زعما غادي نحيدو من الكابيتو غادي نزيدو في باسيف سيركيلون؟ خاصكم تفهموا بلي سوبونسيون دانفستيسمون تعطيها ليا ليطا، امبولاطا سور سوبونسيون دانفستيسمون، ليطا كتعطيني واحد سوبونسيون دانفستيسمون، باش تعطيني ليطا هذيك سوبونسيون غادي نخدم بها، غادي ندير دي دانفستيسمون، غادي نمشي نشري دي ماتيريال، دونك ما تبقاش عندي في الكابيتال بروب، خاصني نحيدها من الكابيتال وغادي نمشي نخدم بها، تولي في داخله مع الباسيف سيركيلون. دي زيليمون لي داخله مع لي زيليمون ديال باسيف سيركيلون لي صافي كنمشي كنشري واحد لاكتيف، كنمشي ندير هادي كنمشي كنخسر فلوسي في واحد لانفستيسمون، داكشي علاش كنقصها من الكابيتال بروب وكنزيدها في الباسيف سيركيلون. هادي ثاني كونديسيون. من بعد نمشيو دابا لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف. لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف شنو هو بعدا ليكار دو كونفيرسيون اكتيف؟ نعرفوا شنو هو ليكار دو كونفيرسيون اكتيف باش نفهموا فين غادي نديرو وفين غادي نحطو. لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف هما سي سون دي بيرت. انا مثلا سلفت من عند شي حد شي فلوس، مثلا سلفت عنده 1000 درهم والدوفيز داك العام، وقلت لي ما نرجعها لك هذيك 1000 درهم، ما غادي نرجعها حتى العام الجاي. الدوفيز طلع دونك انا خاسر، ما بقاش ديك 1000 درهم كتساوي ديك 1000 درهم، ولات كتزاد، داكشي علاش وليت انا خاسر. دونك عندي واحد البيرت. هاد لي كارت دو كونفيرسيون اكتيف سي سون دي بيرت، ولا كانوا هما دي بيرت يعني انا خاصني نحيدهم من الكابيتال بروبر ونحيدهم من بلاصتهم فين تيكونوا. لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف ديال لي زيليمون دوراب كنسطر عليها ديال لي زيليمون دوراب كيكونوا في لاكتيف ايموبيليزي، يعني خاصني نعرف راسي نحيدهم من لاكتيف ايموبيليزي ونحيدهم من الكابيتال بروبر. علاش ندير هاد الخدمه؟ حيت هما كيما قلت لكم هاد لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف سو سون دي بيرت، وبما انهم ديال لي زيليمون دورابل فين يكونوا عندي؟ الا حليتو بلان كونطابل ديالكم ومشيتو تقلبوا على لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف فين كاينين تلقاوهم في لاكتيف ايموبيليزي، داكشي علاش نحيدهم من لاكتيف ايموبيليزي ونحيدهم من الكابيتال بروب. نمشيو دابا لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف ديال لي زيليمون سيركيلون. لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف كيما قلت لكم هما دي بيرت، ولكن دابا ديال لي زيليمون سيركيلون. الا مشيتو بلان كونطابل هنايا في لاناليز فينانسيير غتخدموا بزاف بلان كونطابل، خاصو يكون قدامكم باش على الاقل تفهموا هذا الشيء بعدا عاد حيدوه في ليكزام. راه ماشي يكونش البلان كونطابل اوتوريزي غير باش في هذا الاول تشدو تفهموا فين تيكون كل اليمون، فين كيكون مثلا لي كار دو كونفيرسيون اكتيف، فين كيكون هادي، فين كيكون هادي، حطوا قدامكم بلان كونطابل. مي ديروا في بالكم راه ماشي اوتوريزي، يعني خاصكم تبقاو عاقلين على كل اليمون فين كيكون، هذا في لاكتيف، هذا في باسيف، هذا في لاكتيف ايموبيليزي، هذا في لاكتيف سيركيلون اكسيتيرا. يعني بالنسبه لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف ديال لي ليمون سيركيلون، انا قلت اليمون سيركيلون واش يكون مع لاكتيف ايموبيليزي؟ لا، اكتيف ايموبيليزي كيكون فيه لي زيليمون دورابل لي بلوس دانا. اما باش كنقول اليمون سيركيلون دونك راه كنهضر على شي حاجه اللي موان دانا، يعني كنهضر على سوا كريونس سوا تريزور اكتيف هي اللي موان دانا. وفين عندي انا هاد لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف؟ واش عندي في تريزور اكتيف ولا في كريونس؟ عندي مع لي كريونس، دونك غنحيدها من الكريونس ونحيدها من الكابيتال بروب. علاش نحيدها من الكابيتال بروب؟ حيت هي بيرت ايكار دو كونفيرسيون اكتيف ايغال بيرت ديك لا سوسيتي. دابا ننتقلوا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف ديال لي زيليمون سيركيلون. لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف هما عكسهم عكس لي كار دو كونفيرسيون اكتيف. هادو سي سون دي غان ماشي دي بيرت. دي غان لديك لونتربريز، شي حاجه ربحاتها ديك لونتربريز، فلوس دخلوها لونتربريز. يعني باش كنقول فلوس دخلوها لونتربريز راه غادي نزيدهم في الكابيتال ديالي. دونك خاصني نعرف
ما انا عرفت خاصني نزيدهم في الكابيتال، هاني مشيت شديت لا فالور ديالهم زدتهم في الكابيتال بروب. مي خاصني نعرف فينا هما هذاك لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف. ملي تنقول باسيف يعني راه كاينين في هاد الجهه هادي ديال باسيف، يعني كاينين سوا مع كابيتال بروب سوا مع ديت لونغ تيرم سوا باسيف سيركولون تريزوري باسيف. الا قلبتو في بلان كونطابل تلقايهم كاينين في الباسيف سيركولون، وحيت اصلا هما بما انهم كاتبين لك اليمون سيركولون يعني راه سوا في الباسيف سيركولون سوا في تريزوري باسيف، يعني غنقصهم من باسيف سيركولون وغادي نزيدوهم من كابيتال بروب. قبل ما نكمل باش تفهموا واحد الحاجه، بلي هاد لا بارتي هادي اللي هاد الاربعه ديال لي كولون راه كنهضر على لاكتيف، هاد الاربعه الاخرين كنهضر على لي زيليمون دو باسيف. لاكتيف مناش تيتكون من لاكتيف ايموبيليزي اللي تيكون فيه دي زيليمون لي durable. Après تيكون عندي ستوك، تيكون عندي الكريانس تريزور اكتيف. ستوك وكريانس يدخلوا ليا مع لاكتيف سيركولون. الا تحلوا بلان كونطابل تلقاو الترتيب هو هذا، ها لاكتيف ايموبيليزي و لاكتيف سيركولون تيكون فيه ستوك وكريانس، و ابري تيكون عندي تريزور اكتيف. هذا لي زيليمون ديال لاكتيف. نمشيو لي زيليمون ديال باسيف. خاصكم تعرفوا بلي تيتكون من لي كابيتال بروب لي زيليمون لي بلوس دان و ديت لونغ تيرم هي داخله مع لي زيليمون ديال لونغ دوري ديال بلوس دان و ابري تيكون عندي الباسيف سيركولون ديالي اللي تيكون فيه ديتا كور تيرم اكسيتيرا لي بروفيزيون. من بعد تجي تريزوري باسيف. هادو كيما قلت لكم هاد 4 ديال لي كولون ديال الباسيف. هكا تيكون عندي البيلان فينانسيير بهذا الترتيب هذا، بالترتيب ديال بلان كونطابل. فين وصلنا سالينا مع لي زيكار. دابا نمشيو لاكتيف موان دان. تيجي هو في لي زانفورماسيون تيقول لك تيعطيك واحد لاكتيف بحال هكا، كيكتب لك هاد لاكتيف هذا مثلا هاد الباتيمون هاد الماتيريال دو ترونسبور موان دان. انت شنو غادي دير؟ بما انه هو كتب لك موان دان يعني راه سي كتعرف ديك الساعات راسك راه ما بقاش ديال لونغ دوري. هو راه كان عندي مثلا كان عندي هو هاد لاكتيف هذا مثلا عندي تليفون كنقول غيبقى ليا واحد 4 سنين. 4 سنين راه داخل مع لاكتيف ايموبيليزي، داخل مع دي زيليمون اللي موان اللي بلوس دان. مي ملي تنشد هذاك التليفون بان لي يلاه دوز عندي مثلا شي 6 شهور وطاح ولا وقعت لي شي حاجه وما ولا غيدوز عندي قل من عام ماشي اكثر من عام، ولا هذاك لاكتيف هذا التليفون هذا ولا موان دان ما بقاش داخل مع لي زيليمون ديال بلوس دان. هادي ما تدوخوش بها حيت كتكون عاطيكم في لي زانفورماسيون. نتوما تكون خاصكم تعرفوا غير فين غديروها وكيفاش غتستعملوا هاد لانفورماسيون هادي. ملي هاد التليفون هذا ما بقاش يدوز عندي اكثر من عام ولا داخل مع لي زيليمون اللي قل من عام، يعني داخل مع لاكتيف سيركولون يعني سوا هنا سوا هنا. اش كندير ليه ديك الساعات؟ هاد لاكتيف ماشي سي با ان ستوك. دونك ها لي زيليمون ديال لي زيليمون ديال لاكتيف سيركولون هو الكريانس. ديك ساعات كنزيد القيمه ديالو هنا وكنقص القيمه ديالو من لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ حيت دابا داك التليفون قلت لكم انا كنت معتبره انه غيدوز ليا اكثر من عام، يعني كان عندي فين كان عندي في لاكتيف ايموبيليزي، ولكن اكتشفت بلي انه مثلا ما خدامش ليه الشارجور الباتري خاسر غيدوز ليا قل من عام. دونك قالوا لي هاد التليفون ولا موان دان. يعني شنو غنعرف؟ غنحيدو من لاكتيف ايموبيليزي وغنديرو مع الكريونس. دونك هو تيقول لي موان دان واش انا نخليه في لاكتيف ايموبيليزي؟ لا، اوتوماتيكمون نعرف راسي غنحيدو من هنا وغنزيدو في الكريونس مع لي زيليمون سيركولون. هادشي كنقول لكم خاصكم تفهموه بحال هكا باش ما تكثروش عليكم الحفاظه وتحفظوه غير بيتمون، تفهموه بحال هكا. ارى العكس باش كيقول لك اكتيف بلوس دان. مثلا انا خديت واحد لا ماشين وكنت كنقول خديتها مثلا مستعمله وكنت كنقول راه ما هدوش عندي اكثر من عام.
كنت حطاها مع لي زيليمون ديال لاكتيف سيركولون، يعني حطاها في هاد لو كولون هذا مع لي كريونس. صدقات قالوا لي في لي زانفورماسيون بلي سي ان هاد لا ماشين بلوس دان غدوز عندي اكثر من عام، يعني غنحيدها من لي كريونس وغنحطها مع لاكتيف ايموبيليزي، يعني ديك لا فالور ديالها اللي عاطيني هو في البيلا غنقصها من هنا ونزيدها هنا، كنبقى غير كنلعب. ابخي نمشيو دابا هضرنا على لاكتيف بلوس دان، قلنا كنقصوه من الكريونس وكنزيدوه من لاكتيف ايموبيليزي. نمشيو ستوك دوتيل. ستوك اوتيل لي ستوك فين نورمالمون تيكونوا عندي داخلين مع في هاد لو كولون هذا ديال لاكتيف سيركولون. ستوك راه سي ان اكتيف سيركولون، مي دابا هو قال لي سي ان ستوك دوتيل. خاصكم بعدا تعرفوا شنو هو ستوك دوتيل. ستوك دوتيل باش تسمعوا ستوك دوتيل هي واحد ستوك اللي انا ما بغيتش نبيعو. مثلا انايا كنتج واحد 100 ستيلو مثلا، ولا نقولوا 200 ستيلو، كنتج 200 ستيلو، 100 صافي غنبيعهم ما يبقاش عندي في ستوك. صافي داكشي اللي السلعه ديالي عادي غادي نبيعها ونشري، غادي نبيع ديك 100 ديال الستيلويات. الارا لي 100 اللي باقا غنقول لا غادي نخليها مثلا دوير الزمان، غنخليها اكثر من عام. غادي ملي تنقولها نخليها اكثر من عام راه ولات مع لي زيليمون ديال بلوس دان ديال اكثر من عام، يعني ولات عندي فلاكشيف ايموبيليزي. داكشي علاش الا لاحظتوا معايا انا غنقصها من الجهه ديال ستوك وغنزيدها فلاكشيف ايموبيليزي. علاش درت هاد العمليه؟ حيتاش ولا عندي ستوك اوتيل. ستوك دوتيل هو هذاك ستوك اللي بحال اللي تنخليه ريزيرف، كنخليه عندي اكثر من عام، ماشي بحال لي ستوك العادي اللي صافي درت 200 ستيلو 100 صافي غادي نخرجها غادي نبيعها، و100 الاخرى لا غادي نقول غادي نخليها. ما تعرفي طرا شي حاجه ولا شي حاجه العام الجاي انا غنخليها اكثر من عام، كتولي كدوز عندي، ما كتبقاش اليمون سيركولير، تولي اليمون دورابل، يعني تدخل مع لاكتيف ايموبيليز. نمشيو دابا للتي بي فاسيلمون نيغوسيابل. لي تي بي نورمالمون الا حليتو بلان كونطابل غادي تلقاوهم مع فين داخلين في لاكتيف ايموبيليزي مع دي زيليمون بلوس دان ياك. اما هو دابا قالك هما ولاو فاسيلمون نيغوسيابل، يعني راه ما بقاوش بلوس دان، راه ولاو قل من عام. يعني خاصني نعرف راسي ان نحيدهم من لاكتيف ايموبيليزي ونزيدهم في الكريونس. راه بحال هكا كتخدموا. كون قال لي مثلا هنايا تي في بي فاسيلمون نيغوسيابل، تي بي راه ماشي هما تي في بي. تي بي تلقاوهم مع لاكتيف ايموبيليزي، اما تي في بي فين كتلقاوهم؟ تي في بي كتلقاوهم مع لاكتيف سيركولون. هما دي زيليمون كاينين في لاكتيف تي في بي، ان اليمون كاين في لاكتيف سيركولون، عكس تي بي كاين في لاكتيف ايموبيليزي. هاك دابا بتي في بي باش كيقول لي عندك واحد تي في بي ولكن هو ديفيسيلمون نيغوسيابل. هذيك ديفيسيلمون نيغوسيابل راه ماشي قالها لك غير هكا، راه خاصكم تسطروا على هذيك ديفيسيلمون نيغوسيابل. علاش؟ حيت راه ما بقاش، راه كتعني لي انه ما بقاش مع الكريونس، ما بقاش مع ليليمون سيركولون، لا راه ولا مع لي زيليمون دورابل اللي المده ديالهم طويله، ديفيسيلمون نيغوسيابل يعني بلوس دان، يعني غنحيدو من الكريونس وغادي نزيدو مع لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ حيتاش قال لي ديفيسيلمون نيغوسيابل. و تي بي هنايا قال لي فاسيلمون نيغوسيابل، يعني راه ما بقاوش مع لي زيليمون لي بلوس دان ولاو هبطوا لتحت، ولاو مع لاكتيف سيركولون. داكشي علاش نقصو هنا وزدتهم هنايا. دابا نمشيو للامبرانت ا كور تيرم. عندي هنايا بحال راه نفس البلان كيتعاود هنايا، عندي زعما بغيت نقول نفس لا لوجيك كتعاود. قال لي عندك واحد لومبرانت، عندي في داك البيلون ديالي العادي عندي واحد لومبرانت، ولكن هذيك لومبرانت راه غير ا كور تيرم. يعني شنو خاصني نفهم انايا من هذا الشيء هذا ملي سي ان لومبرانت ا كور تيرم؟ يعني راه هي امبرانت عندي ا لونغ تيرم ولكن ولات لي ا كور تيرم، يعني غنحيد نعرف راسي غنحيدها من دات لونغ تيرم اللي دات لي بلوس دان وغنردها مع الباسيف سيركولون اللي كيتكون ليا من لي ديت ا كور تيرم اللي قل من عام. غنحيدها من هنا ونزيدها من هنا.
خاصكم تعرفوا واحد الحاجه اخرى، بلي راه تيكون عندي ليكيليبر، اي حاجه نقصها من هاد الجهه غنزيدها في الجهه الاخرى، اي حاجه زدتها هنا غنزيدها هنا. يعني في الاخر راه نلقى هاد 4 كولون ايغال هاد لي 4 كولون هادو هنايا. نمشيو من بعد لالا سميتو لي زيفي اسكونطابل. لي زيفي اسكونطابل شنو تنديروا اليوم؟ لي زيفي اسكونطابل كنزيدوهم في تريزوري اكتيف و كنقصوهم من الكريونس، حيت هاد لي زيفي اسكونطابل هما اصلا تيكونوا عندي في الكريونس، وملي قالوا لي افي اسكونطابل راه تنقصوا من هنا وتنزيدوهم في تريزوري اكتيف. نمشيو للديفيدوند. ديفيدوند كنقصوه من الكابيتو بروبر و كنزيدوه في الباسيف سيركولون. نمشيو بروفيزيون موان دان an. بروفيزيون موان دان an. لي بروفيزيون موان دان an بروفيزيون نورمالمون كاينين اللي تيكونوا عندي دي بروفيزيون à court terme ou des provisions à long terme. شنو تنقصد بروفيزيون لونغ تيرم بروفيزيون à court terme؟ يعني سوا شوفوا لا سوغي فين تمشي، سوا كيكونوا عندي في ملي تحلوا بلان كونطابل تمشيو ديت لونغ تيرم تلقاو فيها دي بروفيزيون، وملي تمشيو للباسيف سيركولون تلقاو فيها بروفيزيون. علاش؟ حيت كيكونوا عندي واحد لي بروفيزيون لي دورابل كتلقاوهم في ديت لونغ تيرم، و دي بروفيزيون لي ماشي دورابل قل من عام كتلقاوهم في باسيف سيركولون. هو طونك هنا قال لك واحد البروفيزيون موان دان an. بروفيزيون موان دان an يعني هي راه ما كانش، هي راه عندي دابا هذيك لا بروفيزيون فين عندي في ديت لونغ تيرم. شوفوا لا سوغي فين تمشي ديت لونغ تيرم، يعني هي كاينه في هاد لا كولون، ولات عندي موان دان an فين تولي في باسيف سيركولون. داكشي علاش نقصها من هنا، نقصها من بلاصتها فين هي كاينه في ديت لونغ تيرم وزيدها في باسيف سيركولون. علاش؟ حيت ولات عندي ديك لا بروفيزيون موان دان an. هادو هما لي شونجمون اللي تيطرا وخاصنا نفهموهم. من بعد شنو تيعطيكم بروفيزيون بروفيزيون جوستيفي موان دان an، بروفيزيون جوستيفي بلوس دان an. الا عطاكم واحد البروفيزيون جوستيفي، هاد البروفيزيون جوستيفي الا قال لك موان دان an كتعرف راسك كيما شرحت بحال هادي تنقصها من ديت لونغ تيرم وتزيدها في الباسيف سيركولون حيتاش ولات قل من عام. الباسيف سيركولون فيه هو اللي فيه لي زيليمون ديال قل من عام. و البروفيزيون جوستيفي بلوس دان an دابا قلبوا، دابا قالوا لكم واحد البروفيزيون ولات عندي جوستيفي ولكن بلوس دان an. يعني راه هي شنو؟ راه هي كانت عندي هنايا في الكولون ديال باسيف سيركولون وما بقاش مع لي زيليمون سيركولون، ما بقاش قل من عام، ولات اسيادي كثار من عام. يعني غنحيدها من باسيف سيركولون ونزيدها في ديت لونغ موين تاع. نمشيو دابا عاود درت لكم طابلو واحد اخر حيت هادشي كثير ما بقاش بزاف غير هذا. عندي دابا الا عطاكم واحد البروفيزيون نون جوستيفي سون اوبجي، شنو الخدمه ديالها؟ كتشد هذيك لا بروفيزيون كتضربها في 70% وتحط داك المونطون في كابيتو بروبر، وكتاخذ 30% من داك المونطون ديال البروفيزيون وكتزيدو مع الباسيف سيركولون، وكتشد ديت لونغ موين تيرم وهذاك المونطون كامل كتنقصو من ديت لونغ موين تيرم. هذه هي الخدمه ديال بروفيزيون نون جوستيفي سون اوبجي. هذا هو الحساب ديالها، وهادشي اللي خاصكم تعقلوا عليه وتحفظوه، انك كتشد 70% تحطها في الكابيتو بروبر، 30% من المونطون ديال البروفيزيون في باسيف سيركولون، والمونطون جلوبال ديالها كنقصو من ديت لونغ موين تيرم. نمشيو للكريون دوتوز. الكريون دوتوز المونطون ديالها كتزيدو في لاكتيف ايموبيليزي وكتنقصو من الكريونس. اصلا الكريونس فين تيكونوا؟ راه تيكونوا في الجهه ديال الكريونس ياك. طونك هما كاينين في الكريونس وقالوا لي ولاو دي كريونس دوتوز، يعني داك السيد ما غاديش يرجع لي فلوسي، يعني غيطول عليا المده انه يرجع لي فلوسي. يعني راه ولاو بلوس دان. واش نخليوهم مع دي زيليمون سيركولون؟ لا،
خاصني جو دوا لو سوبريمي، يعني غنحيدهم من الكريونس ونزيدهم في لاكتيف ايموبيليزي حيت ولاو عندي دوتوز. نمشيو دابا ستوك سون فالور. ستوك سون فالور واحد ستوك ما بقاش عندي قيمه ديالو، خسر، دخل ليا المال البلاصه فين تنحط داكشي ديالي، فسدت لي السلعه ديالي، ما بقاش عنده قيمه. واش غنخليه؟ لا، دونك خاصني انوليه. دونك غنحيدو من الجهه ديال ستوك، غنحيد القيمه ديالو من بلاصه ستوك ونحيدو من الكابيتال بروب. نمشيو دابا لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف باغ بروفيزون. الا قالوا لي عطاوني واحد ليكار، ولي زيكار دو كونفرسيون اكتيف فين قلت لكم تيكونوا في لاكتيف ايموبيليزي، مي هنا دابا قالوا لي باغ بروفيزون، يعني كنعرف راسي نشد المونطون ديالهم ونحيدو من لاكتيف ايموبيليزي وغادي نحيدو من ديت لونغ موين تيرم. ولا قالوا لي دي زيكار دو كونفرسيون اكتيف سون بروفيزون، ما عندهمش البروفيزون، عادي، هادوك راه عاديين بحال الخدمه عاديه ديال لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف اللي قلت لكم هما دي سو سون دي بارت، يعني خاصنا نحيدوهم من الكابيتال ونحيدوهم من لاكتيف ايموبيليزي. الا قالوا لك دابا بلو فاليو سور واحد لاكتيف ايموبيليزي، تقول لي كيفاش هاد البلان ديال بلو فاليو سور اكتيف ايموبيليزي؟ هو في ليكزامان اللي غادي نشوفو ان شاء الله فيديو جاي على نشوفوا ان اكزامان ديال كيفاش نصايبوا واحد البيلون فينانسي، غادي تعرفوا بلي كيجيوكم في لي زانفورماسيون كومبليمونتير وكيقول لكم مثلا كانت عندي في البيلون ديالي واحد التليفون غادي نبيعو، شريته مثلا ب1000 درهم غادي نبيعو ب900 درهم، واش راني رابح ولا خاسر؟ ملي غادي نشد القيمه بشحال بعتو اللي هي 900 درهم ونقص منها 1000 غتعطيني واحد لو مونطون نيجاتيف، غتعطيني ناقص 100 درهم. دونك عندي ديك الساعات موان فالو، القيمه ديالو خرجت لي سالبه. وكون مثلا هاد التليفون شريت مثلا التليفون شريت واحد الماشين ب1000 درهم وبعتها ب2000 درهم، ملي غنشد 2000 درهم القيمه بشحال بعتها به، بعت هذيك لا ماشين ونقصها بشحال شريت ديك لا ماشين اللي هي 1000، ديك الساعات تعطيني واحد لو بلو فاليو، تعطيني واحد القيمه اللي هي موجبه، يعني ربحت، يعني انا راه رابح في ديك البيعه اللي بعت، راني رابح فيها. اما كون خرجت ليا نيجاتيف راني خاسره في هذيك البيعه اللي بعت. انا ضايع ملي شريت تليفون ب1000 درهم وبعته ب900 راني ضايعه، يعني عندي واحد لو موان فاليو، عندي واحد النقص. طونك يكون بعته بكثر راه نكون رابحه، يكون عندي واحد البلو فاليو. الا كان عندي بلو فاليو كما قلت لكم عاد دابا شويه راني رابحه، يعني راه نعرف راسي القيمه ديالو خاصها تزاد ليا في الكابيتال، وغنزيدها حتى فين كاين هو مثلا هذاك ليموبيليزاسيون كانت عندي في لاكتيف، هذيك ليموبيليزاسيون كانت عندي في لاكتيف ايموبيليزي، دونك خاصني نعرف راسي غنزيدها في لاكتيف ايموبيليزي وزيدها في كابيتو. كون كانت هذيك ليموبيليزاسيون هنا راه دايره لكم اكتيف ايموبيليزي، مي كون كانت مثلا كانت عندي واحد في ليليمون ديال لاكتيف سيركولون، انا عارف راسي غادي نزيدها هنايا، غنزيدها في الجهه ديال فين عندي داك البلو فاليو ديال لاكتيف سيركولون، ونزيدها مع ونزيدها في الكابيتال بروب المونطون ديالها، وبحال لو موان فاليو. غير لو موان فاليو انا كنكون خاسر، دونك ملي انا خاسر شي حاجه خاسر فيها كنقصها ما كنزيدهاش. داكشي علاش غادي نقص المونطون ديال داك الفالور ريزيدويال موان لا فالور داشا، وداك المونطون اللي خرج ليا هو اللي غادي نقصو من الكابيتال بروب ونقصو من لاكتيف ايموبيليزي. غتقولوا لي كيفاش نلقى هاد الموان فالور؟ انا كتبو لكم هنايا باش ما تدوخوش. غادي نديرو لا فالور ريزيدويال موان لا فالور كونطابل. هاد لا فالور ريزيدويال موان لا فالور كونطابل، لا فالور ريزيدويال هي المبلغ اللي انا بعت به ديك التليفون، ولا فالور كونطابل هو المبلغ بشحال شريت داك التليفون. انا قلت لكم داك التليفون شريته بعتوه بلوتو ب 900 درهم، يعني ندير 900 ناقص 1000 درهم، داكشي اللي خرج ليا راه هو
نيجاتيف دونك موان فاليو، يعني غنعرف راسي نقصو من هنا ونقصو من هنا. مثلا كون عاطيني دابا اكتيف سيركولون، كون عاطيني اكتيف سيركولون، ديك الساعه شنو غادي ندير غنقصها من الاكتيف سيركولون، نمشي نقلب على البلاصه ديال الكولون ديال الكريونس، ها هو، وغنقصها منه، وغنقصها حتى من الكابيتال. بقات عندي اخر حاجه اللي هي بروفيزيون دو رابور ريسك اي شارج دوفرا اتر كونستيتوي. ملي كيعطيوني هاد البروفيزيون كنعرف راسي خاصني نقصها من الكابيتال بروب ونزيدها مع ديت لونغ موين تاعو، وبحال هكا غادي نكون ساليت لو بيلون فينانسيير ديالي كامل بلي شونجمون. انا حاولت هنايا لي بروف راه غنرجع لكم الاخر هنايا الا لاحظتوا في البوليكوب غادي تلقاو داكشي قليل، غتلقاو غير هاد الغوتريتمون، هاد لي شونجمون اللي كاينين هنا. شحال؟ 1 2 3 4 5، وانا شحال دايره لكم في الطابلو اكثر من 5. فايت 10 ديال لي شونجمون. علاش لي بروف بوليكوب ما تيعطيوش بزاف ديال لي شونجمون؟ تيقول لك هادو هما لي شونجمون اللي نيسيسير واللي كاينين واللي خاصكم تعرفوا. وملي تمشيو ليكزامون، تمشيو لي تيدي ولي زيكزارسيس، كتلقاو بزاف ديال الحوايج نتوما ما عارفينهمش، وكتبقاو تسولوا راسكم فين نقص، فين غنزيد، فين ندير، فين كاينه هادي، فين كتكون هادي. ما كتكونوش عارفين شنو هي كريونس دوتوز، ما كتكونوش عارفين واحد سوبونسيون فين ديروها، ولا ديك البروفيزيون كيفاش نتعامل معاها. حيت كيكون عندك هنا غير جمل وصافي، كاين اللي ما كيكونش عنده مع الفرنسي وداكشي. دونك كيبقى واحد. انا جيت كاع داكشي اللي درت لكم ريزومي من الاخر على شنو غادي تحتاجوا في هذاك البيلان فينانسيير، واغلبيه ديال لي زوبيراسيون اللي تيكونوا تيتعاودوا، وديال المصطلحات اللي تقدروا تلقاوهم في ليكزام، بحال ستوك اوتي كيبقى بنادم كيقول اييه فين نحطو، فين ندير اكسيتيرا. ابري ملي تنساليو هادشي هذا، نرجع لكم كما قلت لكم لهنايا. غتلقاو هنايا هانتوما لي زيموبيليزاسيون نو فالور ديجا هضرت عليهم، لي ستوك دوتي، لي زيكار دو كونفيرسيون راه هضرنا عليهم بالتفصيل، سوا باسيف سوا اكتيف. صافي هادشي اللي كاين. لي زاكتيف دو بيلون دو اتر تريتي، المهم هادشي هذا. هاد بلو فاليو موان فاليو حتى هو هضرت عليه. وهضرت حتى على دوطخ انفورماسيون اللي حتى هما انا عارفه غادي تحتاجوهم، وانا عارفه غادي نجيكم كثرت عليكم في هاد لا فيديو، ولكن حاولت نحط لكم كاع داكشي اللي تحتاجو، والريزومي اللي درتها على وديت انا باش دوزت ليكزام في سويسي العام اللي فات ماشي العام اللي فات في اسكات. ابري ملي كتساليو هاد البيلان فينانسيير كديروا واحد البيلان فينانسيير كوندونسي. البيلان فينانسيير كوندونسي شنو كديروا فيه غير بحال اللي كتجمعوا داكشي اللي لقيتو، كتجمعوا الحساب وكتحطوا بوين فينال. كديروا هنايا لاكتيف، هنايا لاكتيف ايموبيليزي، هنا ستوك، هنا الباسيف، هنا كابيتال بروب، هنا ديت لونغ موين تيرم، وهنا كتحطوا لي مونطون. هنا كتحطوا لي مونطون ديالكم، يعني باش كتقولوا اكتيف كتمشي كتجمع ليا المونطون ديال باردون. هنايا لاكتيف ايموبيليزي، وهنايا ستوك، وهنا كريونس plus créance plus trésorerie active. كتجمعوا هنايا تحطوا المونطون ديال لاكتيف ايموبيليزي، يعني هذا الكولون هذا كامل، هذا الكولون هذا كامل ديال لاكتيف ايموبيليزي اللي لقيتو كتجمعوه وكتحطوه هنايا،
ومن بعد ملي كتوصلوا ستوك كتجمعوا عاوتاني كولون ديال ستوك كامل لي مونطون ديالو والكريونس سواء ها هما انا كتبها لكم علاش كنعاود هنايا صافي تجمعوا هنايا لاكتيف بون هنايا لاكتيف وهنا المونطون باسيف مونطون تحطوا لي زيليمون ديال لاكتيف ستوك كريونس تريزور اكتيف باسيف كتحطوا كابيتو بروبر ديت لونغ موين تيرم ديت كور تيرم تريزوري باسيف يعني راه غير هاد لي زيليمون اللي هنايا اللي حطيتوهم هنا كتعاودوا تكتبوهم في طابلو صغير وكتجمعوا لي مونطون ديالهم هنا كتحطوا لي مونطون ديالهم هنا صافي ابري كديروا واحد لي كالكول هاد لي كالكول هما اللي كديروا بهم دي كومونتير هنا تديروا لاكتيف نت كونطابل اللي هو القاعده ديالو هادشي خاصكم تحفظوه ما عندكم لا تفهموا ولا تفلسفوا فيه لا والو قاعده خاصها تحفظ باش تحسبوا بها لاكتيف نت كونطابل ايغال لاكتيف توتال يعني هاد لاكتيف هاد لي زيليمون ديال لاكتيف يعني ستوك زائد كريونس زائد تريزور اكتيف تقسم نت ديت توتال لي ديت توتال يعني ديت لونغ موين تيرم و ديت ا كور تيرم يعني لاكتيف نت كونطابل ايغال من الاخر هو ستوك بلس كريونس بلس تريزور اكتيف موان ديت لونغ موين تيرم موان ديت ا كور تيرم او الكالكول الثاني كديروا لاكتيف نت سور الباسيف توتال لاكتيف نت هو هاد لاكتيف اللي لقيتو على الباسيف توتال هو توتال ديال الباسيف كامل يعني كابيتو بروب بلس ديت لونغ موين تيرم بلس ديت ا كور تيرم بلس تريزوري باسيف ونضربوها ب 100% ابري تحسبوا ليا الفون دو رولمون ديال الباتريمون ديال زعما البيلان فينانسيير حيت نشوفوا في البيلان فونكسيونيل كاين واحد لي فون دو رولمون كيتحسب بطريقه اخرى اديروا لاكتيف موان باسيف ولا لاحظتوا دايره لكم انا هنا اونتر بارونتيز موان دان يعني غتمشيو غير لي زاكتيف ديال موان دان انا من الصباح وانا تنشرح لكم كنقول لكم لاكتيف موان دان هو الكريونس والتريزور اكتيف وستوك يعني هاد ثلاثه هادو ستوك والكريونس هنايا هنا ستوك رجع داكشي اللي كان وهنا لاكتيف ايموبيليزي يعني لاكتيف ديالي موان دان هو ستوك بلس كريونس بلس تريزور اكتيف نقصوا منها الباسيف موان دان باسيف موان دان هو ديتا كور تيرم و تريزوري باسيف واللي بلس دان راه هما لاكتيف ايموبيليزي كيما شرحت لكم راه كيكون فيه دي زيليمون دورابل يعني كيبقاو اكثر من عام والكابيتو بروبو ديت لونغ موين تيرم حتى هما داخلين مع لي زيليمون دورابل وداكشي اللي بقى راه ديال موان دان ابري نشوفوا لي كومونتير اللي غتحتاجوا هما هادو كاينين دي كومونتير احسن من هادو اللي الا لقيتوهم خذوهم مي هادو اللي زعما من الاخر واللي دغيا يبقى الواحد عاقل عليهم في دماغه ملي كتلقاو هاد لاكتيف نت كونطابل سواء لقيتوه كبر من صفر كتقولوا هاد الكومونتير هذا حتى تعطيو المونطون ديالو دونك لونتربريز ا كابابل دو رومبورسي لا توتاليتي دو سي ديت ان ليكيدان لاكتيف انا شكونش كنبلابلي عليكم من الاول ان لاناليز فينانسيير دايره كامله على لي كومونتير ما حطيتوش بروف كومونتير غينقص لكم نقاط بزاف لاناليز فينانسيير خاصه اللي كيقرا عند بروف شي ادمي انا كنت كنقرا عند بروف شي ادمي وكنت كندخل عند بروف اوقاسي حتى هو كنت كندخل عنده دونك كنت عارفه شنو كل بروف فيهم شنو كيدير بروف شي ادمي غتبقى كتهضر لكم على لي كومونتير ملي غتدخلوا تساليو هي تهضر لكم على لي كومونتير حيت تعتبرهم نيسيسير كتقول لك راه حنا ماشي زعما كنبغيو غير لي كالكول حيت هادشي اللي شفتو دابا من الاول ديال الفيديو حتى الاخر حنا راه غير تبقاو كتحسبوا ما تديروش شي حاجه جديده غير كتحسبوا ولكن في الاخر الفيلم كامل داير على لي كومونتير كيما قلت لكم نرجعوا البيلان فينانسيير تبغيو تعرفوا واش لونتربريز سولفابل واش يعني لونتربريز قاده انها تغمبورسي لي دات ديالها اولا لا ملي انا نلقى هذاك لاكتيف نت كونطابل كما من الصير وغادي نفهم بلي ديك لونتربريز قاده تغمبورسي قادره ملي غادي تبيع لاكتيف يعني ملي كيدي لاكتيف تبيعو غمبورسي ليا لي دات
وملي يكون عندي لاكتيف نت كونطابل كبر زعما قطعا من صفر كتعاود نفس كومونتير غير كتزيد عليه ainsi il laisse une marge de garantie dépasse 30%. L'actif net comptable égale 0, l'entreprise est solvable. Total de l'actif permet de rembourser les dettes, mais il n'y a pas une marge qui va laisser tranquille. هنايا ملي كنلقاه égal à 0 راه l'entreprise غترمبورسي ليا لي ديت، ولكن ما تكونش عندها واحد لا مارج اللي تخليها مرتاحه، يعني بحال تكون هي ديما ريسكي. الا كان صغر من الصفر ديك الساعات n'a pas de solvabilité. ديك الساعات l'entreprise n'est pas capable de rembourser ses dettes en liquidant l'actif. واخا تبيع l'actif ديالها ما يقدوهاش الفلوس باش ترمبورسي ليا لا توتاليتي ديال دوك لي ديت ديالها. والكومونتير اللي كنقولوا على الفون دو رولمون باتريمونيال ولا فينانسيير الا كان بوزيتيف راه لونتربريز اي سولفابل ا كور تيرم، اما الا كان نيجاتيف اون نا بيرت دو رومبورسمون، ما تيكونش عندي الرومبورسمون، ما غاديش نرومبورسي دوك لي ديت ديالو. بحال هكا غادي نكونوا سالينا مابقى والو سالينا مع البيلان فينانسيير. هضرنا على لي شونجمون كيفاش ننتقلوا من بيلان عادي لبيلان فينانسيير، راه تقريبا عطيتكم كاع داكشي اللي غادي تحتاجوا باش تصايبوا بيلان فينانسيير، واللي غيبان لكم دابا ما يبانش لكم الفيلم حتى نبداو نصايبوا الفيديو الجاي ان اكزامان وغادي تعرفوا هادشي اللي كنقول لكم راه ضروري، وهذوك لي زيليمون كاملين غادي تلقاوهم في لي زيكزام. وشفنا حتى البيلان كوندونسي اللي كنستخرجوه من بيلان فينانسيير، غير كنعاودو نحطو دوك لي زيليمون هنايا اللي هو هذا، ابري كنديرو دي كالكول والكومونتير في الاخر راه حطيتو لكم حتى هو. وصافي ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نديرو ان اكزامان نخدمو فيه هادشي هذا، نقدروا نديرو شي 2 اكزام ولا 3 باش نفهمو مزيان هادشي هذا. au revoir à la prochaine vidéo ان شاء الله.